في اي سيستم عادي ده اللي هو ده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم أحمد المأموني، وفي الفيديو ده هيكون فيديو صيانة، هيكون موجه أكتر للناس اللي هي بتلعب بي ام اكس ومعاهم عجل بي ام اكس. هعرفهم ازاي يقدروا ان هم يصلحوا التفويتة اللي بتحصل في السرة اللي ورا بعد فترة. فيلا بينا. أول حاجة نفك الصامولة دي، نفك الظرف، وبعدين ندق على الأكس عشان نطلع الأكس. بعد ما تفك بقى تبدأ ان انت تجيب دبوس عشان تطلع السوستة اللي جوه، عشان تقدر ان انت تشد الريش. ترفع الريشة دي ومثلا مفك او اي حاجة رفيعة وتحطها تحت السوستة وترفع بالراحة، اهو هتلاقي السوستة طلعت معاك. تمسك الريش بالراحة، تقوم جاي تطلع المفك، تمسك من الريش كده، تطلع بالراحة عشان مفيش حاجة تقع منك. اهو كده طلعتهم. هي دي الريش اللي بتبقى جوه، ودي السوستة. ازاي بقى هتخلي الريش تبقى مرفوعة بشكل اقوى؟ انت هتفتح السوستة دي كده، تبدأ ان انت توسعها بحيث لما انت توسعها وتحطها جوه هنا في المكان ده تبقى هي كبيرة، فبالتالي تضغط على الريش، يعني الريش تضغط عليها. انما في ناس قالت لي قبل كده اللي انت بتضيقها، لا، ما المعلومة دي غلط. انا لما اضيقها كده هتخش جوه الديسك ده، هتبقى اصلا هي ضيقة فمش هتسبب عزم على الريش. فانت الصح، المعلومة الصح للموضوع ده ان انت تبدأ توسع السوستة دي بالشكل ده كده، بس برضه يعني بالراحة عشان ما تقطمهاش. اهو كده بقت واسعة خالص كده. انت لما تحطها بقى هتبقى هي عاملة عزم جامد على الريش، وتضغط عليهم وايه، وتبقى السرة تمشي معاك بشكل كويس. تبدأ ان انت تجيب السرة وتحط فيها الريش طبعا باتجاههم، يعني الحتة اللي هي المقعرة اللي جوه دي هتحط فيها الريشة من الناحية اللي هي المقعرة برضو، اللي هي دي تحطها كده ضرب على الريش. وبعد كده بقى تيجي لطريقة تركيب السوستة في السر من جوه. هتلاقي عندك في حتة كده، في فراغ هنا في الحتة دي، بتبقى حتة كده مفتوحة. ليه الحتة دي مفتوحة كده؟ عشان تحط فيها اللي هو طرف السوستة ده. فانت هتجيب طرف السوستة وتحطه فيها كده في الحتة اللي هو ده. وفي برضو الخط اللي هو الداخلي ده بتبقى عشان السوستة تتحط فيه، فانت بتجيب الطرف ده وتحطه كده، وبتبدأ ان انت تدخلها كده واحدة واحدة اهو، بس بالراحة عشان ما تقطمش. برضو بنفك تبدأ ان انت ترفع اللي هو ايه، تظبط الريش بالظبط على السوستة دي كده اهو. دي داخل جوه، تقوم جاي انت مطلعها شوية كده اهو، رفعتها كده. كله الريش شدت اهي زي ما انتوا شايفين، بقت احسن من الاول. بس هو عموما الريش دي اصلا متاكلة، بس هي بنفس الطريقة دي لو انت عملتها هتلاقيها ظبطت معاك في ثواني يعني. نيجي بقى لمرحلة التركيب. اول حاجة طبعا هتحط الجلدة دي، وبعد كده تجيب ده تحطه هنا كده تمام، او تدخله، وبعد كده تدق عليه بقى. وبعد كده بقى ايه، تيجي للحتة دي تحط هنا شحم في المكان ده. هو انا حاطط يعني هو اصلا في شحم. تبدأ بقى انك ترص البلية في المكان ده. بعد ما رصيت البلي، في حاجة مهمة في موضوع رص البلي ده، لازم يبقى مثلا في فراغ لبلية شبه دي كده مثلا، شبه اللي هنا دي، لازم يبقى في فراغ لبالية. عشان لو هي كلها مكتومة على بعضها هتلاقي البلي ماسك في بعضه وقفش جوه، وهتلاقي بوظ لك الظرف. بعد كده تحط الجلدة دي، وبعد كده بقى تجيب الظرف ده تربطه. في حاجة مهمة ان انت لما تربط اللي هو الظرف الاولاني ده ما تربطوش جامد، يعني هو بس يا دوب كده بايدك وخلاص. عشان ده لو انت ربطه جامد هيقفل على البلي اللي جوه وهيكسر لك الاكس. وبعد كده تربط بقى اللي هي الصامولة الخارجية.
هو المفروض الربط الصح دي اللي هو يعني بتاعة المصنع، ان انت بتجيب مفتاح وتحطه في الظرف اللي هو الصغير ده، ومفتاح تاني هنا، وتعكس الصامولتين مع بعض، بحيث ان يعني لما انت تيجي تقفل بالصامولة الخارجية في الطارة وكده، ما يبقاش في ضغط على الحتة دي، فبالتالي ان هو ايه، غصب عنك لما انت بتيجي تربط بتلاقي الاكس بيلف معاك، والظرف بيقفل على البلي وبيضطر ان هو بيتكسر. بس للاسف المفتاح ده مش موجود هنا في مصر. فاسهل طريقه للموضوع ده ان انت تحط الطاره وتربط، لو لقيتها تقيله تبدا ان انت تحط مفتاح رفيع جوه ما بين الكادر والسره، وتفك دي شويه تلاقيها ظبطت معاك. يعني انا مش هقدر اشرحها قوي، انا معيش طاره كامله، واللي معايا نظام بيرنج مفيش اللي هو البيلي ده، لان وانا بعتذر انا ما كانش التصوير كويس قوي لان انا بصور نفسي، وبرضو الديتيلز بتاعت السره من جوه مش هتبان قوي بالتصوير، يعني هتبقى حاجه صعبه جدا يعني. فهو اهم حاجه بس وانت بتشد السوسته لازم تبقى تشدها بالراحه عشان ما تقطمش منك، عشان دي لو اتقطمت منك صعب انك تلقى لها بديل في مصر. وكمان حاجه برضو وانت بتركبها نفس الموضوع، تركبها بالراحه عشان ما تتقطمش منك، وتحاول تحافظ عليها، وتخلي السوسته في المجرى اللي هي بتبقى جوه السره من جوه دي، لما انت تفكها هتشوفها بعينيك. وبرضو قبل ما تفكها شوف هي متركبه ازاي. مش وبالنسبه للحل ده هو مش حل جذري ان هو يعني السره هتتصلح معاك بشكل نهائي، لا هو هتبقى السبب والاكتر في الموضوع ده ان الريش دي بتتاكل، كمان الحته اللي بيتعشق فيها في الترس دي برضو بتتاكل. فموضوع انك تشد السوسته ده يعني مش حل بنسبه 100%، بس هو بيمشي الحال يعني الى فتره وجيزه يعني. وبكده اكون وصلت لنهايه الحلقه، يا رب تكونوا استفدتوا وعرفتوا ازاي انكم تصلحوا اي سره بايظه او كده. ولو اي حد احتاج اي حاجه يكلمنا على الانستجرام، الرابط في الديسكريبشن. وما تنساش تعمل لايك وشير للفيديو وسبسكرايب في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.